السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال دوزيام اني كولاج. قبل ما تشوفوا هذا الفيديو شوفوا الفيديو اللي قبل، وفي الدائره البيضاء الفوق غتلقاو البلاي ليست اللي غتلقاو فيها الفيديو اللي قبل من هذا. دونك باش حيت الفيديو الاول سامبل يعني ما فيهش بزاف ديال يعني درت لي فراكسيون وخلطت لي نومبر، غنخلي لكم بعد الطابلو كتبوا لي زيكسبريسيون حاولوا معاهم هو الاول، عاد ديك الساعه شوفوا لا كوريكسيون. دونك غنبدا دابا نجاوب على ليكزارسيس. هنا لا كيسيون ديفلوبي اي سامبليفي. دونك نسيت انا مكتبش على سامبليفي، ولكن الا كان لا سامبليفيكاسيون كنديروه، ما كانش ما كنديروش. هنا قلنا باللي في لا ريغ راه كتسلم على باباك وعلى ماماك. هنا بحال زايد عندك خوك تا هو خاصك تسلم عليه. غنضربو عندي 3 تيرم هنايا، 3 ديال الحدود هادو كاملين غنضربهم في موان 3 اكس. هاد موان 3 اكس دونك غتضرب اكس على بويسونس 3. وقبل داك كيما قلت لكم باش ما يوقعش لكم داك المشكل، قبل ما نضرب لو نومبر دونك دابا غنضرب هادي في هادي، ولكن غنسبق لي سين هما الاولين باش مباقيش يبرزني لو سين. هذا عنده لو سين موان، هذا عنده لو سين موان حيت كندير لا مولتيبليكاسيون. موان فوا موان غيولي بلوس. دونك بلوس 3x fois 2 sur 3x. هادي في هادي. ابخي دونك بقى ليا نضرب موان 3x حتى هي في 3 عندي عندها بلوس، وهادي عندها موان. موان فوا بلوس غيولي موان 3x فوا 3. دونك الا شفتو راه 3 موان 3x ضربناها في هادو كاملين. الا كانوا كاع زايد شي عدد اخر حتى هو كنضربو في موان 3 اكس، كتسلم كاع على هادوك لي اونتر لي بارونتيز. اجيو دابا للحساب. دابا الحساب قرينا قبل باللي لا بريوريتي بور لا مولتيبليكاسيون، يعني دائما الضرب اللي غيسبق. ما غنجيش مثلا نحسب اكس تاع بويسونس 3 بليس هادي، نحيد لا مولتيبليكاسيون هي الاولى، نحيدها هنا ونحيدها هنا ونحيدها هنا. عندي لي نومبر بوحدهم موان 3 اكس اكس على بويسونس 3 موان 3 راه ما كاينش شي نومبر اخر، دونك غتبقى موان 3 اكس فوا اكس على بويسونس 3. هادو لي بويسونس حيت عندي البرودوي، دونك عندي لا ميم باز، جو غارد لا باز اي جاجوت لي زيكسبوزون. ليكسبوزون ديال هذا هو 3 وهذا راه عنده ليكسبوزون ديالو هو 1. دونك 1 بليس 3 هي 4 بليس هنا عندي 3 fois 2 sur 3. عندي لا مولتيبليكاسيون دونك نقدر نسامبليفي باغ 3. كون كان مثلا بليس ولا موان جي با لو دروا، دونك هنا لا مولتيبليكاسيون كنسامبليفي حيت 3 الا قسمتيها على 3 غتعطيك 1. غيبقى لينا 2 اكس فوا اكس. عاوتاني لا ميم باز جاجوت لي زيكسبوزون 1 بلس 1 هي 2 اكس على بويسونس 2 موان 3 غنضربها في 3 تعطيني 9 اكس غيبقى اكس. مزيان. دابا ملي درنا الديفلوبمون درنا السامبليفيكاسيون كنزيد نبسط الا كاين ما يتبسط. دونك هنا عندي اكس على بويسونس 4 اكس على بويسونس 2 اكس على بويسونس 1. ما غنجمعش، يا اما يكون اكس كاملين اكس على بويسونس 4 نجمعهم، ولا جوج عندهم لو ميم اكسبوزون ما عندهمش كتبقى هكا حدي هنا وكنحبس. كندوز ليكسبريسيون 2 اكس اكس على بويسونس 2 عاوتاني غنضربها فوا اكس. هذا اللي على برا كيتضرب في هادو كاملين. هذا عنده لو سين بلس حيت لو سين دائما كيكون افون، وهذا عنده لو سين بلس دونك هي بلس اكس او كاري فوا اكس. غنجي دابا نضرب هادي في هادي. هذا عنده لو سين موان، هذا بلس غيولي موان x à la puissance 2 fois 1 à la sur x. هنا عندي x à la puissance 2 fois x. عندي la multiplication, donc je garde la base. هذا l'exposant 1, l'exposant 1, 2 plus 1 هي 3 هي 3 moins x à la puissance 2 sur x. حيت x à la puissance 2 في 1 هي x à la puissance 2 ما إلا ضربت فيه ما كيبدل حتى حاجة sur x. نقدر نزيد نسامبليفي. علاش؟
غندير هنا إيكال إكس على بويسونس 3 موان إكس على بويسونس 2. شنو هي إكس فوا إكس. دابا هنا كنجمعهم، هنا غادي نرجع بالعكس، إكس فوا إكس هي إكس على بويسونس 2 سور إكس. علاش درت هادشي؟ علاش فرقت هادي؟ باش نسامبليفي باغ إكس كيبقى ليا إكس على بويسونس 3 موان إكس سور 1 هي إكس، لأن أي عدد كنقسموه على واحد كيبقى نفس العدد. إكسبريسيون 3 لا ميم شوز عاوتاني، 2 إكس غنضربها في إكس، غنضربها في 3 إكس وغنضربها في موان 1 سور 7. غنبدا بليسين عاوتاني، قبل ما نضرب 2 إكس فوا إكس لو سين ديال هادي بليس بليس ما عنديش مشكل، دونك 2 إكس فوا إكس ماشي بليس ولا موان ولا ديفيزيون، فوا كنضرب هذا في هذا كنسلم السلام عليكم كنضربك في يدك. بليس مع بليس غيعطينا بليس 2 إكس عاوتاني فوا 3 إكس. هذا عنده لو سين موان، هذا عنده لو سين بليس، غيولي موان 2 إكس فوا 1 سور 7. وبطبيعة الحال كاين دي زيلاف اللي كيقراو في القسم، يعني انت خصك تكون تفهم ماشي تحفظ. مثلا في القسم يقدر بخوف يقول لك راه كنديرو بليس وكنديرو هنا بليس 2 إكس فوا موان 1 سور 7، راه صحيح. غير انا مع لي زيلاف كيتلفوا في لي سين كنقول نحيد لو سين هو الاول باش يبقاو ليا لي نومبر بوزيتيف ونخدم بهم. ايكال هنا عاوتاني هادي 2 غيبقى 2 حيت ما كاينش شي نومبر اخر، إكس فوا إكس هي إكس على بويسونس 2. 2 إكس فوا 3 إكس، هنا غنضرب 2 فوا 3 هي 6 إكس فوا إكس إكس على بويسونس 2 موان 2 فوا 1 هي 2 لتحت عندي 7 وهنا عندي إكس. مزيان دابا درت لا سامبليفيكاسيون، غنزيد نبسط نشوف لي بويسونس كلشي عنده إكس ولكن شكون اللي عندهم لي ميم اكسبوزون. الاكسبوزون هو هذا عنده 2 هذا 2 هذا 1 هذا 2 يعني نقدر نجمع هادو. وفاش كنجمع حنا على في الزنقه في الحانوت ولا في المارشي ولا في السوق ولا ما كنقولوش راه درهم زائد درهم كتعطيني درهم أس 2، درهم مع درهم كتعطيني 2 دراهم، بيكالا بيكالا 2 بيكالات، بقرا زائد بقرا هي 2 بقرات. دونك ما كنبدل حتى شي حاجه كنجمع. لا ميم شوز هنايا عندي 2 إكس على بويسونس 2 بليس 6 على بويس إكس على بويسونس 2 بحال الا عندي 2 دراهم زائد 6 دراهم غتعطيني 8 دراهم. دونك هي ويف شكون هو درهم عندنا هو إكس على بويسونس 2. ما كندير لا إكس على بويسونس 4 لا حتى حاجه، كنديرو إكس على بويسونس 4 الا عندي لا مولتيبليكاسيون بحال هنا. اما لاديسيون راه غير كنجمع كيبقى عندهم لو ميم اكسبوزون موان 2 سور 7 هادي ما عندي ما ندير ليها إكس وكنحبس هنايا. غتجي ليكسبريسيون 4 عاوتاني هاد إكس إيكغيك غنضربها في إكس ونضربها في موان إيكغيك ونضربها في 1 سور إكس إيكغيك. لاحظوا معايا هنا أول حاجة غنضرب هادي في هادي عندي عندها بليس بليس غيبقى بليس إكس إيكغيك فوا إكس. غنجي نضرب دابا هادي في هادي، هادي عندها لو سين موان، هادي بليس موان فوا بليس كيعطينا موان إكس إيكغيك فوا إيكغيك. دونك هاد لي فليش كنديرو مع لي طوديح، اما راه ماشي ضروري تكتبهم ولا بليس. هادي عندها بليس هادي عندها بليس غيولي بليس إكس إيكغيك عاوتاني غنضربها فوا 1 سور إكس إيكغيك. مزيان غنجي دابا نحسب إكس فوا إكس غتعطيني إكس أو كاري حيت عندهم لا ميم باز وغنجمع لي زيكسبوزون. إيكغيك غيبقى إيكغيك موان إكس عاوتاني هنا بقى إكس إيكغيك فوا إيكغيك بحال إكس فوا إكس هي إيكغيك على بويسونس 2 بليس. اشنو غندير هنا؟ عندي لا مولتيبليكاسيون اللي كتعطيني الحق في لا سامبليفيكاسيون. دونك غنشطب على إكس وغنختازلها هنايا بإيكغيك. اشنو غيبقى ليا؟ بحال الا قلت عندك 2 على 2 ولا 3 على 3 ولا 5 على 5 دائما كتعطيك واحد لا ميم شوز. هنا كيبقى ليا 1 سور 1 هي 1.
واش نقدر نجمع هادو؟ عندي اكس هنا على بويسونس 2، هنا كاين اكس ما غنجمعهمش، يا اما يكونوا كاملين عندهم كون كانت عندي اكس ايكغيك مع اكس ايكغيك غنجمعهم بحال كيما كنجمع اكس مع اكس ولا اكس موان اكس، ولكن هذه غتبقى هكا. غنمشي ليكسبريسيون 5. دونك 3 غنطول عليكم شويه هذا الفيديو، ولكن باش نوضح مجموعه من الامور للناس اللي زيلاف ديال دوزيام اني كوليج. 3 اكس فوا اكس سور 3، دونك غنضرب عاوتاني هادي في هادي وهادي في هادي، هاد 3 هادي غنضربها في هادي، هنا كلشي بليس يعني غيبقى بليس، دونك غنضرب 3 فوا اكس سور 3 و 3 فوا 1 سور 6. دونك بعدت باش ما يبقى ليا فين نكتب هادو، بليس 3 فوا 1 سور 6. تسد القوس، تسدات الدار، هاد 3 دخلات لهاد الدار، تسدات الدار، هادي دار اخرى هادي ديال الجيران، هاد 7 عاوتاني غتدخل للدار ديال الجيران وانت غتسلم على هذا وتسلم على هذا. دونك بليس 9 غنضربها فوا اكس سور 3. عاد هنا كيولي عندي هذا موان مع بليس غيولي موان، كيغلبو موان 9 فوا 1 سور 18. مزيان. دونك كيولي عندي لا مولتيبليكاسيون، دونك جو سامبليفي باغ 3 غيبقى ليا اكس بليس هنا 3 سور 6 هي 1 سور 2. دونك بزاف ديال لي زيليف غيقولوا لي كيفاش نقصي 3 سور 6. 3 سور 6 قرينا في لا سامبليفيكاسيون اصلا هي 6 هي 3 فوا 2. غنسامبليفي باغ 3 غيبقى ليا 1 سور 2. دونك دائما المكتسبات القابليه خصنا نبقاو شادينهم. دونك 1 سور 2 بليس هنا 9 سور 3 هي 3 9 على 3 تعطيك 3 اكس موان 9 سور 18. 9 سور 18 هي 1 سور 2، حيت 9 سور 18 هي 9 على 18 هي 9 فوا 2. كنبدل غير باش نسامبليفي، راه ماشي زدت من عندي ولا نقصت شي حاجه. 18 هي 9 في 2 راه بدلتها. واحد الحاجه اللي بغيتكم تردوا ليها البال هنايا هو ملي كندير هاد الطريقه هادي كنشوف الا كان عندي شي حاجه فيها بليس او موان، حيت ما بقاش عندي لا مولتيبليكاسيون. الا كانت شي حاجه فيها بليس او موان كنشطب عليها. علاش؟ الا عندي مثلا موان 3 بليس 3 كنعرفوا بلي داكشي اللي خسرت هو اللي ربح، يعني غتعطيني 0 ماشي موان 6، كتعطيني 0 موان 5 بليس 5. بحال دابا هنا عندي 1 سور 2 موان 1 سور 2 يعني غتعطيني 0. ربحت النص خسرت النص، ما عندي حتى حاجه. كتبقى ليا اكس بليس 3 اكس، هاد اكس راه هي 1 اكس، درهم زائد 3 دراهم هي 4 دراهم، دونك هي 4 اكس. وكنحبس العمليه هنا. دونك دائما الا درت شي خطا في شي حاجه ولا سميتو راه كنصحوه في لي كومونتير باش ما نبقاوش غاديين معاه. ابخي هنا هادي 2 اكس بليس 1 ما كاين حتى شي نومبر على برا. شنو كاين موان 1. هاد موان هذا شنو قلنا كيبدل لي سين. ملي غنحيد لي بارونتيز هادي عندها بليس غتولي موان، هادي عندها بليس غتولي موان، دونك غتولي عندي موان 2 اكس موان 1. حيت هاد موان هو اللي دار هاد الخدمه هادي. كون كان بليس هنا ما غنبدل حتى حاجه. بحال دابا هنايا عندي بليس راه ما غتبدلوش لي سين، ولكن عندي هنا 3 فوا 1 غتعطيني 3 بليس 3 فوا 3 اكس هي 9 اكس. دونك هنا نقصت شويه المراحل، ولكن نتوما راه دابا وريتكم كيفاش ديروا يعني باش ما نطولش عليكم. اش كيبقى ليا دابا؟ الا كتلاحظوا هذه عندها موان اكس وهذه عندها اكس، نقدر نجمعهم. موان 2 اكس بليس 2 9 اكس. بحال الا خسرتي بجوج تماركاو عليك جوج بيوت انت ماركيتي 9، يعني شحال باش يعني راه غتربح؟ غيكون عندك زائد 7 اللي هي 7 اكس. موان 2 اكس بليس 9 اكس هي 7 اكس. موان 1 بليس 3 ماشي موان 4 باش نسبقك ليها. موان 1 بليس 3 تماركا عليك بيت وانت ماركيتي 3، يعني عندك زائد 2. ولا خسرتي بواحد في لالي وربحتي في 3 في الرجوع عندك زائد 2. او الا خسرتي واحد الحاجه شريتيها بدرهم وبعتيها ب3 دراهم كتربح 2 دراهم. يعني انت الطريقه اللي كتفهم فيها بالكره ولا بالبيع والشراء ولا باش ما كتفهم نتايا استعملوا. المهم النتيجه تكون صحيحه. 7 اكس بليس 2
كتزيد تكتب 9 اكس، ها العباره ديالك ولات غالطه، ها النقاط مشاو لك. 7 اكس ما غاديش تجمع مع 2 حيت ما عنديش 2 اكس، هاد 2 ما عرفتهاش اشنا هي 2. دونك 7 اكس كون كانت هنا 2 اكس غندير 9 اكس، ولكن حيت هادي ما عندهاش اكس غنخليها هكا. لا ميم شوز هنا عاوتاني. دونك غنزرب شويه دابا حيت صافي راه وريتكم كيفاش 4 فوا 2 اكس هي 4 فوا 2 اكس، هادي موان هادي بليس موان 4 فوا 7 بليس 2 فوا 5، هادي عندها موان هادي بليس غتعطينا موان 2 فوا 4 اكس ايكال 4 فوا 2 هي 8 اكس موان 4 فوا 7 هي 28 بليس 2 فوا 5 10 موان 2 فوا 4 8 اكس. الا كتلاحظوا عاوتاني هنا عندي موان 8 اكس بليس 8 اكس، هادي بليس وهادي موان، ربح شي جوج 8 دراهم، خسرتي 8 دراهم ما عندك والو. دونك غتبقى ليا موان 28 بليس 10 تماركاو عليك 28، انت ماركيتي 10، اذا راك خاسر ب 18. ولا شريتي واحد الحاجه ب 28 درهم بعتيها ب 10 دراهم مشات لك 18 درهم، ملي مشات لك غدير موان 18. غنمشيو ليكسبريسيون لا ديغنيير اكسبريسيون. الا كتلاحظوا درتها بحال هكا. فين كاين الفرق؟ كاين الفرق هو ان عندي هنا لا ملتيبليكاسيون، هنا عندي موان، هنا عندي لا ملتيبليكاسيون، هنا عندي بليس. اشنو بغيت نوصل لكم؟ لان كاينين دي زيلاف اللي ملي كيجي كيقرا هو ديفلوبمون كيترسخ ليه في العقل، كيجي يضرب 4 فوا 2 اكس بحال كيما درنا هنايا. لا ما عندكش لا ملتيبليكاسيون، هاد لا سوستراكسيون فرقات 4 على هادي، اذا 4 دابا معزوله بوحدها ما غتضرب في حتى شي حاجه، غتبقى 4 حيت ما عنديش هنا لا ملتيبليكاسيون. هاد 2 اكس موان 7 ما بقاش حاكم عليها 4، شكون اللي حاكم عليها؟ هاد موان بوحدو غنحيدو غنبدل ليسين حيت قلنا موان كيبدل ليسين. هادي عندها بليس غتولي موان 2 اكس، هادي عندها موان غتولي بليس 7 بليس لا ميم شوز هنا 2 ما بقاش حاكم على هادشي. كاين بارير ما وصلش الدار، يعني كاين واحد البارير ما يوصلش الدار، دونك بوحدو معزول. غير هادي كيحكم فيها هاد بليس، ولكن بليس ما كيبدل حتى شي حاجه. هاد بليس 5 غتبقى بليس 5 موان 4 اكس غتبقى موان 4 اكس. كنجمع دابا الا كتلاحظوا نقدر نجمع موان 4 اكس مع موان 2 اكس حيت بجوجهم عندهم اكس. خسرتي 2 دراهم في واحد الحاجه وخسرتي 4 دراهم حيت هنا عندك موان مع موان، يعني خسرتي 6 ديال الدراهم. او لا خسرتي بجوج في لالي وخسرتي ب4 في الروتور، يعني خاسر ب6 ديال البيوت اللي هي موان 6 اكس. بقاو لي لي نومبر 4 بليس 7 هي 11 بليس 2 هي 13 بليس 5 هي 18. وكنحبس هنا عاوتاني حيت 18 ما عندهاش اكس باش نجمع مع هادي. وكنتمنى انني نفيدكم. وبالنسبه للناس ديال العربيه السؤال هو انشر، لان الديفلوبمون هو النشر، ولكن سواء كتقرا بالعربيه والفرنسي راه غتفهم ان شاء الله. دونك غنضيفوا البلاي ليست عاوتاني باش ما تبقاوش ضايعين مع الفيديوهات. نتمنى لكم كامل التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.